أبعلو زي سر حسب على ما يتدليو سبات يدليو زدليو ولن يزدلي كاي بالكاني إذا فيديو أتم أو هيوت نايب حق أخذ كيرو نايب حق أخذ لوت وأخذ عبيز دلكم اتزلكم ما هيوت سلشوكم زعول ولكم زفنفنكم ما بقى يأكل بزيوت زنبار أنا خالق هيوت يقبأني أبزي هيوت إذا خابز نبر وي موت عشان لكم نايب حق أنا أخذ كيرو زقورسكم سبات كسع مودات هتختاتلوا كتغمكم يعني ما تشام أو هيوت كل وقت زي اللي سو كلن كل خلوات دليل نجرجن نشم سئيل خلوات إيه زبلن كوشت نخلوات قاريس استلعلن ببينهم يوم مو مجمرتها أبي هيوت نايب حق خلوات كتكير كتعبد تخينك لا لو تسامع يحلخها بمقصال كاب زيرو كاب بادو تبقسكا كتكير انت دليخا مجمرتها أب نفس خسرح أب على خسرح أب على خا إنفست كبر أب نفسه زي سر حسب أب على زي سر حسب على ما يتدليو سبات يدليو أزمادو بيتسوي يدليو زدليو ولن يزدلي كاي بالكاني سلازي نفس خا تدلا يخون تخينو مجمرتها أب نفس خسرح نفس خا تدلا يكبرو كم زحاد سبعي نيوس صبغ تحاول تقريصو أنت عندي تصبغ دا خمي غيرك قريص كايلو مس أنا دا أول حدث غوركو يلن تزيد الأكل عم سلقسكوس بعلها تحاول تصبغ تخينا يلو لك خمزين سخدمه اتزيد الأملكات زيد لتأبايكا مسلقس كايو لك خم تحاولتي نفسها صبيغا ترخبايخا سلازي تقدماي أب نفسها صراح أب على صراح أب على إنفست جبر أمو بخمي إنفست جبر أنت الكاني كتسئلنا 4 مسرتاو نغرات كنرينا قداماي أفلت أتكا إنفست جبر بنجامين فرانكلين استبهاله ناي عالمنا وري سب انتايلو اتز عبي إنفستمنت أفلت أتزجبر إنفستمنت يلو أفلت أتزجبر إنفستمنت كسبنبر كسارة زيبول إنفستمنتي من البات أب بيزنس أب نقدكو إنفست جيركا جنزب كافسيسكا كتكسر كتودق تخليها نجرجل أفلت أتزجبر إنفستمنت أو مرق أب على خا زجبر إنفستمنت أنت رف خاصبي كسارة زيبول إنفستمنتي سلازي أب على خا إنفست جبر ناي عوت ناي مجمريا طبب أب على خا إنفست مجباري أو نفس خا مسرحي جمبرو نستوعله ناي personal development أصلت أنا نتايلو أبصرحها أنكير كان تسرحها صبوق دموس ركومه أفولت هوتيل كيركا تزناقع شنع ختبل تخلي خايلو نجرجن أب علقة أو نفسها إنفست جيركا اتفولت هوتيل ختجزء ناتكا ختجبره ختون تخلي خايلو سلازي تزعبي طب أو نفسها أب علقة زجبر إنفستمنتي مو بخامي أب عليه إنفست خجبر ناوزو الحتو خن مسخلنا زلنا يجزي ناي ديجيتال زمننا زلنا قدنا بكوليج ناوي يونيفرسيتي مخادون زي كدليك أخلي كوليج يونيفرسيتي كو تترخيو صبغي نجرجن أبناء إنترنت أكسس زلو بوتا ساعة زلها أو عالم زلو كل فلتات أبيد كالو أو كمبيوتر كالو أو لابتوب كالو أو موبايل كالو نختم مهار قربك ساعة زخونكا كل عالم زلو فلتات أبجزها مساخالو كم تدعي زبال تتمهاري نختم مهار دلو مسكونا تممهري مت خمس بهال نسخة ختم مهار قرب تخونكا أبز عالم زلو كله ممهري راح نسخة تخرجك أكيبك حسابك أكيبك ديسيبلين غيرك نختم مهار قربكن بوانا ندرما حصرت كورسات له حصرت أونلاين كورسات له أكل خرنعات عالم تدليكم بتجرنيا تدليكم بإنجليزيا بزدلكم أنكم كم عامكم زدلك هاي عينة مويا زدلك هاي عينة سكيل كتم مهار تخيلها أبجزها خوينك بحسر واجا قلقل إدما بناتع نابنت نحنا خم بري جزاء إنلايتمنت ناي personal development ناي قل عبيت كورسات نهبينا سلازي كمناتنا عينة ما يختم مهارة جليو ناب كمان عينة كالات كالا عينة ما يختم مهارة جليو ناب كالوت عينة كالات ناخدكم أبجزهم كينكم بزعمكم جزء بزدلكم مو ساعات زدلكم مو مياز زدلكم مسكيل ختم عبلو تخليكم تمرج أو إيدكم الله إذا خبار كله جن بحد جزء ناولو تختم جزء كله خنا لو تقوريس كاتش أكين كاختل على كلها دفرتي حتتي وراسنتي حتتي إذا عالم زيا نفرحت بوتاي بالله إذا عالم زيا نزي وسنو بوتاي بالله دفرات تبعتن وسنتن سبات يوم إذا عالم زيا تقطعت يوم ما زلوا سلازي خمي جري أم خمار أنت أم خجبر ناولك توش تخص معك فرحتات سيرك تبعكن ريسك وسد إماننا أو هيوتك كتعوت مبارك تودق يتخليني خا من هالبات كان تودي كاس كافتود كتكات ماهرك خال زبلة تمرت رقيبك تعوت مبار هم زي تودق أنا حلف إنك توسد سلازي أي تفرح أبتحت صحيح حدش نجار يلن زدل خاي نجار بدفرة حتت تأيق
كمز انت غيرك اخا توشتخا زلو فرح ناوصه ناتبعخا تتدلي عينت هيوت كتنبر تخيل انت زي كوينو نافرحخا ناتسكفكا سبتا يبلن ناولكا دحر عدميخا وديها ذا عالم زي حنت نغير كيغبرك الله كتسانابتيخا سلازي افلطتكا انفست غبر تقداميتيا كالاي ابطعناخا انفست غبر جايس نطعناخا قدامنت مهاب تزعبين تزبلص انطببي لا بزح حساب شجر غنتاي مجمرتا طعنو رسع بقى ገንዘብ كسادد يغوي دحر ገንዘብ مسرخبه طعنو يسن دحر طعنو خملسكا يغوي ገንዘብ يسن ናይ መብዛሕት ህይወት ከምዝ ደይኮነ ገንዘብ ክንእክብ ንጎይ ገንዘብ ምስ አከብና ጥዕናና ሓደጋ ይወድቕ ጥዕናና ክነድሕን ከዓ ፍቆድ ሕክምና ንግዛዕን ገንዘብና ንብትን ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ጥዕናኻ እውን ኢንቨስት ግበር ስፖርት ስራሕ እኹል ድቃስ ውሰድ ኣመጋግባኻ ኣስተኻኽል ዕረፍቲ ውሰድ ሓደ ግዜ እኮ እቲ ትደልዮ ሃፍቲ እቲ ትምንዮ ገንዘብ እቲ ትደልዮ ህይወት ምስ በጻሕኻዮ ንስኻ እውን ክትህሉ ኣለካ ብጥዕና ብህይወት ክትህሉ ኣለካ ንስኻ ታፍትኻ መንዲ ክበልዑ መንዲ ከስተማቕሮ እንተ ዘይኮይኑ ናብ ሃፍቲ ክትጎይ ናብ ገንዘብ ክትጎይ ጥዕናኻ እንተረሲዕኻ ዳሓር ትዝደለኻዮ ገንዘብ ትዝደለኻዮ ሃፍቲ ኩሉ ተመንኻዮ ብኢድካ ኣሎ ነገር ግን ጥዕና የብልካን ሃፍትኻ ክትበልዖ ክትሰማቕሮ ኣይትኽእልን ኢኻ ከምቲ ሓደ ሰብኣይ እንታይ ኢሉ ብጣዕሚ ሃፍታሚ ሚልዮነር እዩ ኣብ ገዝኡ ሰንበት ዳርጋ ምኩት ዝሕረዶ ገዛኢ ምባል ይከኣል ንሱ ግን ጨው ደፍዲፍ እዩ ዝበልዕ ንምንታይ ደኣ ከምዚ ኮይኑ ኢሎሞስ ይገርመኩም ኣነ ሃፍተይ ንኽሪኦ እምበር ንኽበልዖ ኣይተዓደልኩን ኢሉ ስለዚ ኣብ ጥዕናኻ ኢንቨስት ዘይትገብር ትኮይንካ ደልዮ ሃፍቲ ዋላ ምስ ረኸብካ ንኽትሪኦ እምበር ንኽትበልዖ ዘይክትዕደል ትኽእል ኢኻ ከም ሰብኣይ እዚ ብሳልሳይ ደረጃ ንሪኦ እንታይ እዩ ምስ ሰባት ዘለካ ርክብን ዝምድናን ኣማዕብሎ ፈረንጂ እንታይ ይብሉ ዩር ኔትወርክ ኢዝ ዩር ኔት ወርዝ ይብሉ ንሕና እኮ ኣብ ዙርያና ናይ ዘለዉ 5 ሰባት ኣቨሬጅ ኮይና ኣብ ዙርያና ዘለዉ 5 ሰባት ዕቡዳት ተኮይኖም ሻድሻይ ዕቡዳት ንሕና ኢና በንጻሩ ኣብ ዙርያና ዘለዉ ሰባት 5ዮም ዕቡታት ተኮይኖም ሻድሻይ ዕቡት ንሕና ኢና ብምስላ ደረጃ እንታይ ይባል መን ምዃንካ ክነግረካ ምስ መን ከም ትውዕል ንገረኒ ይባል ስለዚ ተቐርቦም ሰባት ትውዕሎ ቦታ ንዕቤትካ ብጣዕሚ ወሳኒ መሰረታዊ ነገር እዩ ዘለናይ ግዜ ናይ ኮሙኒኬሽን ክእለት ዝጠልበሉ ምስ ሰባት ዘለካ ርክብን ዝምድናን እንተዕቢኻ ጥራሕኻ ዕቡትን ውፅኢታውን ክትከውን ትኽእል ብፍላይ ናይ ገንዘብ ስታተስካ ክቕየር ዝኽእል ናይ ገንዘብ ዓቕምኻ ሓፍ ክብል ዝኽእል ምስ ሰባት ብዘለካ ርክብ እዩ ዝውስኖ ረእይዎም እንዶ እቶም ብጣዕሚ ቢዝነስ ኦሪየንትድ ዝበሃሉ ገንዘብ ዝሰርሑ ምስ ሰባት ዘለዎም ርክብ ተሪኢኹም ዝገርም እዩ ኣዎንታውን ጽቡቕን ዝኾነ ርክብ እዩ ዘለዎም ብዙሕ ሰብ እዮም ዝፈልጡ ምስ ብዙሕ ሰብ እዮም ዝደዋወሉ ምስ ብዙሕ ሰብ እዮም ሻሂ ቡና ዝብሉ ምክንያቱ ናይ ሃፍቶም ወይ ድማ ናይ ኣታዊታቶም ምንጪ እቶም ሰባት እዮም ሎም እኮ እንታይ ትፈልጥ ኣይኮነን እንታይ ደኣ መን ትፈልጥ እዩ ስለዚ እቶም ትቐርቦም ሰባት ቢዝነስ ኦሪየንት